يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي وخواتاتي متابعين قناة بلاك وولف، اهلا وسهلا بكم من جديد. المهم هذا الفيديو درناه يعني باش نوصلوا الرسالة اكثر من انه مضحك، العنوان انه مضحك. مخدر البوفا هو اخطر مخدر على ساحة يعني العالم، اخطر مخدر اللي ولاو كيتعاطاو ليه بزاف ديال يعني الناس من كلا يعني الاعمار، من جميع الاعمار العمرية، يعني كيتعطاو له لانه كيتعتبر اقوى مخدر اللي كيوصل يعني ال niveau ديال التخدير اللي كثيرة بزاف على مخدر الحشيش او مخدر او الشراب او مخدر الكوكايين بحد ذاته. هذا المخدر اللي كيجعل البنادم انه يكون بحال مثلا بحال الزومبي، يعني ما كيعقلش على راسو شنو كيدير، وتقدر يعني تقطع من هذا المخدر هذا اللي هو مخدر البوفا، وتقدر دير شي مسائل يعني عمرك فكرتي ديرها، مثلا جرائم، ولا تبقى تخرج شي الفاظ عمرك خرجتيهم. المهم هذا المخدر هذا كتحاول الشرطة انه تتغلب عليه، وكتحاول يعني تنقطع على البزناز اللي تقطع عاوتاني البزناز اللي كيبيعوا هذا المخدر هذا، واللي كيتستعمل في قنينات يعني صغيرة تكون ديال الرابعة، وكيديروا واحد ستيلو ديال البيك ولا شي حاجة، وكيديروا papier aluminium، وكيديروا ديك المخدر اللي عبارة عن حجره يعني بيضاء، وكيفرتوها كيحرقوا داكشي، وكيبقاو نترا وحده كتخليهم يعيشوا داكشي اللي على بالهم، يعني كيعيشوا في الخيال ديالهم. هذا المخدر شيطاني، لانه اي حاجة كتخليك ترفع يعني وما كتبقاش عاقل على راسك فانها يعني شيطانية. وهاد الدول العظمى، الدول النامية، كتخلي ان الانسان او العرب بصفة عامة كيبغيو يحاربوا الاسلام، كيخليو العرب انها تعاطى لشي حوايج باش ينساو الدين ديالهم وينساو بزاف د الحوايج، كما كتشوفوا في الصور اللي من مورايا في الخلفية. كتشوفوا الانسان انه كي كيولي فاش كيتعاطى لهذا المخدر، وكيفاش كيكون مقطوع فاش كيتعاطى، يعني فاش كيكون مقطوع من هذا المخدر هذا. فكنبغي نقول لكم هذا المخدر اللي كتحاول كما قلت لكم الشرطة انها تقطعو، ومازال ما بغاش يتقطع، لانه كيتباع في مناطق يعني غير معروفة، مناطق هي مدن معروفة ولكن في مناطق يمكن يكونوا مخفية على انظار الشرطة او المخزن.